السلام عليكم ورحمة الله. مرحبا بكم في فيديو جديد. في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نتكلموا على واحد لا ريغل اللي مهمه بزاف كتستعمل في لي كالكول ديال لي ليميت. هاد القاعده غادي تنفعنا بزاف باش اننا نمكنوا نحسبوا واحد المجموعه ديال النهايات اللي كيكونوا ملي كنديروا يعني التعويض المباشر كيعطيونا لي فورم انديتيرميني، وخصوصا جوج ديال لي فورم انديتيرميني اللي خرجوا لنا غادي نتعرفوا عليهم في هذا الفيديو ان شاء الله. نبداو على بركه الله. اش كتقول لنا هاد التيوريم؟ soit f et g de fonctions réelles définies au voisinage de c. c هو واحد العدد كينتمي ل r tel que f et g dérivables au voisinage de c. هاد في كتعني au voisinage de c يعني بجوار c كيكونوا dérivable قابلين للاشتقاق f و g. f g prime de x différente de 0 au voisinage de c. g prime de x خصها تخالف الزيرو، لان علاش؟ باش نعرفوا علاش، حيت غتكون في المقام والزيرو في المقام. راكم الخبار في راسكم، يعني الزيرو في المقام ما كينفعنا في والو، كيديرنا غير المشاكل. الشرط الثالث هو لا ليميت لوسكو اكس طون فيغ سي ديال اف دو اكس على جي دو اكس كيساوي زيرو على زيرو او لانفيني على لانفيني. يعني هما هادو جوج ديال لي فورم انديتيرميني، زيرو على زيرو و لانفيني على لانفيني. يعني الا حسبتي الليميت ديال واحد الفونكسيون اف على واحد الفونكسيون جي ولقيتي زيرو على زيرو ولا لانفيني على لانفيني، نيشان غادي تفكر في لا ريغل دو بيطال اللي هي النتيجه ديالها شنو غتعطيك. لا ليميت لوسكو اكس طون فيغ سي ديال اف دو اكس على جي دو اكس هي هذه اللي عطاتك زيرو على زيرو. كيفاش غادير تخلص من هاد لا فورم انديتيرميني؟ هي لا ليميت دو اكس طون فيغ سي ديال اف بريم دو اكس على جي بريم دو اكس. بمعنى غتمشي دير الاشتقاق ديال اف دو اكس ودير الاشتقاق ديال جي دو اكس وغتحسب لا ليميت ديال اف بريم على جي بريم. ساهله جدا، ما غتفكر في حتى حاجه، يعني التطبيق ديالها سهل بسيط جدا. غادي نخدموا هذا ليكزومبل هذا باش نفهموا مزيان شنو معنيت هادشي. ليكزومبل اللي عندنا هو لا ليميت lorsque x tend vers 2 ديال x au carré زائد x ناقص 6 على x au carré ناقص 4. هذا هو ليكزومبل ديالنا. دابا هذه هي f دو x ديالنا اللي فوق، وهذه هي g دو x. شنو هما لي كونديسيون ديال لو تيوريم؟ كيقولك f et g خصهم يكونوا ديريفابل. هذه سي اون فونكسيون بولينوميال دونك elle est dérivable sur r. هذه ايضا فونكسيون بولينوميال يعني ديريفابل. هذه ديريفابل، هذه ايضا ديريفابل. مزيان، هادو هما لي كونديسيون. جي ديفيرون دو زيرو او فوازيناج دو دو، جي بريم ماشي جي بريم، لان الا عوضنا هنا جي غادي يجينا جوج اس جوج ناقص هي 4 ناقص 4 زيرو. اذا جي بريم اما في التيوريم جي بريم دو اكس خصها تكون ديفيرون دو زيرو. حنا غادي نعرفو الا عطاتنا زيرو في الحالات الاخرى غادي نخدمو واحد ليكزومبل اللي غادي يكون مهم في هاد الغومارك هادي انا نتكلم عليها من بعد. باش يعني الا لقيتي جي بريم كتساوي زيرو راه باقي المشكل هنا، راك مازال ما درتي والو. ديك الساعه غادي نعرفو يعني شنو الحل. دابا الا عوضنا التعويض المباشر شنو غادي تجينا؟ جوج اس جوج هي 4 زائد جوج ناقص 6 على 4 ناقص 4 كتجيك زيرو على زيرو. دونك هو زيرو على زيرو فورم انديتيرميني. دونك الحل هو لا ريغل دو بيطال. نمشيو نديرو الاشتقاق ديال هادي ونديرو الاشتقاق ديال هادي ونحسبو الليميت عند جوج. ان اكس او كاري زائد اكس ناقص 6 الاشتقاق ديالها شحال غتعطينا؟ قلنا بالنسبه لاكس او كاري هي جوج اكس، الاشتقاق ديال اكس هو واحد، الاشتقاق ديال 6 كونستونط يعني زيرو. بالنسبه ل اكس او كاري ناقص 4 الاشتقاق ديالها غادي تجينا هي جوج اكس، وبالنسبه ل 4 زيرو. دونك لا ليميت اكس طون فيغ 2 ديال اكس او كاري زائد اكس ناقص 6 على اكس او كاري ناقص 4 راه هي لا ليميت ديال اكس طون فيغ 2 ديال جوج اكس زائد واحد اف بريم، جوج اكس زائد واحد على
جوج إكس. إلا لاحظتي هنا يعني جي بريم هي هادي، و فوازيناج دو جوج إلا عوضنا بجوج غتجينا جوج في جوج، دونك مشى على الصفر مبقاش. دونك حنا مسيو لوبيطال لقنا الحل ديال هاد المشكل ديال 0 على 0، الله يكثر خيرو. دونك شحال غتجينا غنعوضو دابا؟ غتجينا جوج في جوج 4 زائد واحد 5 على 4، دونك غتجينا 5 على 4 في لا ليميت. مزيان. يعني تكلمنا يعني واحد الملاحظه هنا، تكلمنا على ملي درنا الفقره ديال لي ليميت. الا لقيتي 0 على 0 كاينين شي حالات انك كدير تعميل مثلا، اولا كدير يعني المرافق أو غير ما ذلك، ولكن هنا في لي بولينوم ما عندكش كدير لا المرافق تعميل، خلاص ما غاديش يخدم لك، لان الا عملتي على 0 دونك غادي يمشي لك داكشي لانفيني. قسمتي على اكس يعني بحال كتقسم على 0 غادي يمشي لك داكشي لانفيني. دونك يعني كاينين الحالات اللي كدير فيها المرافق، ولكن يعني لا ريغل دوبيتال اسهل من المرافق. الا قدرتي تطبقها يعني راه مزيان. التطبيق ديالها مباشره ساهل جدا، يعني كدير الاشتقاق غير هو خصك ترد البال هادو خصهم يكونوا ديريفابل، هاد الكونديسيون مهم. والجي بريم من طبيعه الحال خصها ديفيرون دو زيرو وفوازيناج ديال هاد النقطه اللي كتحسب عندها ليميت. الغومارك غادي نتكلموا دابا على هاد الغومارك هادي اللي عندنا هنا. شنو قال؟ دي فوا on est obligé d'utiliser la règle d'Hopital 2 à 3 fois successives avant d'arriver au résultat. شنو معنيت هاد يعني نشرحها بالعربيه تاع عربت. شنو كتقول لنا هاد الغومارك؟ تقول لك يعني في بعض المرات غادي ندير الديريفي ديال هاد الفونكسيون اف وغندير الديريفي ديال الفونكسيون جي، ولكن مازال غادي نلقى 0 على 0 ما يعطيني والو. هنا شنو خصك دير؟ غادي تزيد عاوتاني، ما توقفش، زيد عاوتاني. مثلا درت الديريفي هنا ودرت الديريفي هنا ولقيت 0 عوضت ولقيت 0 على 0، عاود غنشد داك الفونكسيون اللي درت اللي خرجت لي غندير لها الديريفي ونشد الفونكسيون جي بريم وندير لها الديريفي الثاني ياك، ونولي نحسب الليميت. خرجت لي 0 على 0 نزيد، ما نوقفش حتى نتفادى داك الزيرو، يعني حتى يمشي ليا هاد لو تيرم ديال المقام ما يبقاش فيها كاع اكس. الا كان اكس كيمشي للزيرو راه ما كنوقفش حتى يمشي ليا الاكس من الزيرو، غيبقى لي غير كونستونط في المقام. دونك هذا هو المعنى ديالو. يعني لوبيتال تقدر تخرجك على مره واحده، تقدر ديرها جوج مرات، تقدر ثلاثه، تقدر ربعه، ولكن الماكسيموم اللي كيعطيك الاستاذ باش ما يعني تعذبش في التمرين بزاف 3 المرات كاع الى عطاك الماكسيموم. دونك هو عندنا فواغ لا سيري دو تي دي اكزرسيس دو غادي نشوفوه. غادي نحاولوا دابا ملي غادي نسالو بقات لنا واحد الفقره ديال لي تيوريم دو فالور انترميديان غادي نديروها، وغادي نحاولوا نشوفوا واحد التمرين غادي نجينيراليزيو فيه الشابتر كامله من الدومين دو ديفينيسيون تاع رسم المنحنى. هذا كان الفيديو ديال هذا النهار، يعني ديال ريغل دوبيتال. لا عجبك الفيديو ما تنساش تابونا وتفعل الجرس، المهم داكشي كامل لايك الى ما ذلك. تلقاو في فيديو جديد ان شاء الله. تيوريم دي فالور انترميديان، الا عندك شي مشكل غتلقاه هنا تحت هذا الفيديو مباشره.